وهذا اللي تيقول لك العقوبة للفقيه، الفقيه راه ما كان ما هو لقاوه فوق حجر اختك ولا فوق حجر امك. الفقيه اللي ماشي فقيه وصلوا البارد وبدا كيطبس في الهضره، وهذا راه ماشي فقيه، هذا راه قواد الكتروني. وغندير البرنامج واستمر في البرنامج. يلا شاد وجه الخرز هذا. دابا فقيه غادي يقول بحال هاد الهضرة هادي. شوف، اسمع اسمع. قولي لي كتعزبه؟ لا، متقوبه. ودابا هذا فقيه، هذا دابا هذا فقيه. واش كاين شي زواج في التيك توك؟ واش كاين شي تعارف في التيك توك؟ والقواده الالكترونية والقواده. انا الزواج كنعرفو عند العدو والعيبات. ما بقيتوش كتحشموا. واش هذا وجه الطنقه هذا؟ دابا هذا مسولها واش عزبه وكيقول ما بقيتوش كتحشم. وتا فسرها فسرها. امك وباك كيبغيو يسمعوا هذه الكلمة قلتيها زعما. وانت العائلة ديالك كيشوف فاش كيشوفوا هذا المحتوى زعما راه كتشرف بهم مزيان. برنامج عالمي. سير تسرق صحاب الجاليه، سير سير. بغيت نسول صحاب الجاليه، واخا راه ماشي كلشي كيفكر بنفس الحاجه، ولكن اصحاب الجاليه، واش لهاد الدرجة عندكم الفقر العاطفي كتطلعوا في التيك توك؟ ما فهمتش انا، واش عايشين بحالنا؟ عندكم كتفكروا بحال، ما فهمتش انا. وبحال واحد الاخ قال لي غتمشي تاكل العدس، شرف ليا نمشي ناكل العدس. حبس دوزو غير الانبياء والصحابة واشرف الشرفاء واكرم. هذا راه psychopathe، هذا راه مريض. دابا هذا كيقارن راسو بالانبياء والصحابة وما فهمتش انا، زعما انت بحالهم وكدير القواده صاحبي.